مستحيل عم نضربكم ضرب. انت معناتها ما سمعت عني. انا يوم كنت باسطنبول كنت خارب الدنيا، كان عندي سيارة ومصاري ومال وكان عندي فندق 7 نجوم. ليش ما حكوا لك؟ ليش ما سمعت عني؟ لا والله ما سمعت عنك، بس انا هون عني اسال بحلب هون كليات عني. انا عندي فندق حلب الشهباء، هذا كله الي. شو عم تحكي انت؟ عندك هون فندق بحلب الشهباء اسمه؟ إيه ما حكيت لك. إيه انا عندي فندق تحت الجسر المعلق، جسر البوسفور اذا بتسمع فيه. انت اذا بدك اكتب على جوجل بيطلع لك. انا عندي هنيك فندق، حتى بدل 7 نجوم سويته 14 نجمة. هو انت لسه ما سمعت عني يا زلمة؟ يا انا عم فصلوا لي هلا بدبي جنب برج خليفة فندق كامل هذا باسمي. لا عم نضربكم ضرب، ما اكذب منك لا اكذب منه. لسه عنده تحت الجسر البوسفور، وهذا عم يعمر برج بدبي. انتوا اثنين كذابين واثنين، الله جمعكم مع بعض. إيه عم نضربكم ضرب. قوم انت من هون وانت انا بفرجيك يا كلب. تاريك ما بتتحمل مزح، والله لما نعلى هو كذاب.